Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci à tous et merci de me rejoindre dans cette vidéo dans laquelle on va voir le cours de la gravitation universelle pour les troncs communs françaises. C'est le premier cours de la physique. Donc premièrement, je vais commencer par la gravitation universelle et la loi de la gravitation. Donc شنو كنعنيو به سي التجاذب الكوني صافي غادي نشوفوا قانون التجاذب الكوني هو الاول غادي نحاولوا نفهموا. دونك premièrement شنو غيكون عندي لو كور A et un autre corps B. دونك سوا غادي نخدموا بدي كور هنا غادي نخدموا بدي بوين بونكتويال يعني غادي نعتبروا بلي A غير واحد النقطه و B حتى هو نقطه اخرى. دونك الا كانوا هاد الجوج ديال النقاط عندهم دي ماس يعني عندهم واحد الكتله بطبيعه الحال شنو كيقول لنا لا لوا د لا غرافيتاسيون كيقول لي بلي A exerce une force sur B et en même temps B exerce une autre force sur A يعني كيطبقوا على بعضهم واحد لي دو فورس ديال التجاذب A كتجر B عندها و B كتجر A عندها. هادشي اللي غيقول لنا لا لوا لا غرافيتاسيون. دونك bien sûr on a une distance entre A et B donc à cause de leur masse les corps exercent les uns sur les autres des forces attractives mutuelles يعني بسبب ديال الكتله ديالهم يعني A عندها واحد الكتله و B عندها واحد الكتله دونك راه كاينه واحد لا فورس يعني انت فاش كتكون انت ولامي ديالك غاديين في الطريق راه كتيكزارسي عليه انت واحد لا فورس كتجرو عندك وحتى هو كيجرك مي ما كنحسوش بها غادي نشوف في الاخر علاش صافون. دونك اللي كيهمنا في هاد الكور كامل هي هاد لا ريلاسيون سي اون ريلاسيون تري امبورطونط. دونك هاد لي فورس هادو بيان سور كنعرفوا من العام اللي فات لي كاركتيرستيك دون فورس اللي غادي نشوفهم في الدرس الماجي غادي نشوفوا منها بزاف. دونك برومييرمون كنهضروا على لو بوين d'application, la ligne d'action, le sens et l'intensité. اللي كتهمني في هادو كاملين هي l'intensité هي شدة القوة. دونك اشنو كيقول لنا هاد لا لوا د لا غرافيتاسيون بلي لا فورس exercée par A sur B est égale la force exercée de B sur A. يعني القوة اللي غادي تبقى A على B راه نفسها هي الشدة ديال القوة اللي غتبقى B على A. دونك اشنو كتساوي لينا bien sûr c'est G fois MA fois MP sur D au carré. G c'est une constante, c'est la constante de gravitation universelle. C'est bon. Donc la valeur d'IA bien sûr c'est 6,67 fois 10 à la puissance moins 11 newton mètre au carré fois le kilogramme à la puissance moins 2. Mais اللي كيهمني انا هي هاد لا ريلاسيون هادي تحفظها مزيان وتعرف تطبقها. دونك عندي هنا جي ها هي لا فالور ديالها خصنا لا ماس ام ا كتكون عندي في لي دوني في المعطيات ام بي حتى هي كتكون عندي في لي دوني في المعطيات. هاد لا ديستانس سي لا ديستانس انتر لي دو بوين بونكتويال A et B D au carré وكتحسب باش بالكالكولاتريس. دونك غادي نشوفوا ان اكزامبل اللي غيسهل عليا عمر. دونك الا طلب مني باغ اكزومبل لا ريبريزونطاسيون دي فورس قال لك باغ اكزومبل représenter la force FA sur B ou la FB sur A. فاش représenter la force غيعطينا ان فيكتور. هنا ما عنديش فيكتور حيت كنهضر على لانتونسيتي الشده bien sûr كنديروها sans vecteur mais la force كنمثلوها باش on le représente par un vecteur. Donc bien sûr هنا اشنا هي هاد لا فورس c'est la force exercée par B sur A لان B كتجر ليا A. c'est bon. donc كنمثلها بحال هكا c'est la force تدير F exercée par B sur A slash A يعني B اللي كتطبق على A. هنا العكس عاوتاني c'est la force exercée par A sur B وما نساوش بلي راه بجوجهم عندهم la même intensité. دونك غادي نرجعو لا ميم ريلاسيون ديالنا اللي هي هادي وغادي نشوفو هاد لي دو فورس شنو عندهم كوم كاركتيرستيك. سي بون سي دو فورس اون la même ligne d'action c'est-à-dire la même direction. دونك هنا شنو هو لا لين داكسيون هو هاد المستقيم هي هاد لا دغوات اللي كتحملهم بجوج. سي بون يعني دو A B ولا دو B vers A ما كيهمنيش هذا شنو كنسميه سي لا لين داكسيون هو هاد المستقيم اللي هزهم بجوج. دونك كيبان لي بجوجهم عندهم واحد المستقيم عندهم لا ميم دايريكسيون دي سونس اوبوزي يعني فاش نهضروا على لو سونس يعني المنحى يعني واش من A vers B ولا من B vers A. دونك تيبان لي عندهم دو سونس اوبوزي جوج ديال المنحيان مختلفان
أو متعاكسان. لا ميم انتونسيتي يعني عندهم نفس الشدة بطبيعة الحال اللي هي اف ا سور بي تساوي اف بي سور ا. كيفاش كنديرو تنحسبو لانتونسيتي؟ سي جي فوا ام ا فوا ام بي سور دي او كاري. صافي سالينا الدرس دابا ساهل ومضمون. يعني الا عرفتي تحسب لانتونسيتي سا بون سالينا كلشي. دونك هاد لا ريلاسيون الله يرضي عليك غتحفظها مزيان. بالنسبه لا فالور ديال جي كتكون في لي دوني ام ا كتكون في لي دوني ام بي في لي دوني دي في لي دوني كيخصك غير تعرف تحسبها وتعطيني لا فالور اكزاكت. دونك هنا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل باش نفهموا شنو كنديروا. دونك هنا عندي ميم اكزامبل ديالي. اشنو غادي نشوف هنا؟ غنشوف كيفاش يمكن لي نطبق هاد لا ريلاسيون. L'intensité de la force d'attraction gravitationnelle s'appliquant entre deux corps A et B, deux masses respectives, MA c'est 1 kg, MP 10 kg. Distance de D égale 20 cm est donné par. Donc premièrement هنا هذه هي اللي كتعطى. دونك ها هي لا ريلاسيون ديالي. دابا نشوف كيفاش خصني نطبق. في لا فيزيك اهم حاجه عقل معايا عافاك هما لي دوني. دونك هنا غادي نجي الام ا باش عندي 1 كيلوغرام. دونك لونيتي مهمه حتى هي عندي بالكيلوغرام مزيان. ام بي بالكيلوغرام مزيان. الا عندك لي ماس بالكيلوغرام ما كنحولهمش في لا فيزيك. توجور في لا فيزيك كنخدموا بالكيلوغرام. هنا غنجيو لا ديستانس هادي دي ها هما عطاوها لي هنا. ايوا رد البال عافاك ممكن انهم يسميوها ار. انت خصك تكون ذكي تعرف شنو هي دي. سي لا ديستانس انتر ا اي بي. دونك قالوها لي هنا دونك سي 20 سنتيمتر. ولكن ما كنخدمش بالسنتيمتر كيخصني نخدم بالمتر. لا ديستانس كنخدم بالمتر. دونك 1 سنتيمتر سي 10 على بيسونس موان 2 متر. عقل على هادي. الا بغيت من سنتيمتر للمتر كنضرب فاش 10 على بيسونس موان 2. دونك هنا فاش غادي نكتب لا ريلاسيون ديالي كنكتب لا فالور دو جي ها هي من لي دوني. ام ا سي 1 كيلوغرام. ام بي سي 10 كيلوغرام. شنو بقات ليا دي؟ دي سي 20 ها هي حطيت 20 مي فوا 10 على بيسونس موان 2. خصني نحول المتر. حتى تنحول المتر اللي كندير لو تو او كاري. دونك ما تجيش دير 20 او كاري فوا 10 على بيسونس موان 2 لا خص لا ديستانس دي بعدا تكون بالمتر اللي كندير لو تو او كاري. دونك هنا كنلقى لا فالور ديالي. دونك هاد لا فالور اللي عندي هنا مكتوبه باش بواحد لاكريتور سيانتيفيك اللي غادي نشرحوها من بعد. سي بون. دونك غادي نشرح لكم من بعد كيفاش لي ريزولطا ديالك تكتبهم. دونك ما يمكنش من الاحسن انك تكتب 1.67 فوا 10 على بيسونس موان 8 على انك تكتب مثلا 167 فوا 10 على بيسونس باغ اكزومبل موان 10 نيوتن. دونك خاصها تكتب بحال هكا غادي نشرحوها من بعد. دابا غادي نهضروا على ديكور فولومينو. قبيله كنا تنهضروا على دي بوين بونكتويل يعني نقطه. دابا غادي نهضروا على اجسام اللي عندها حجم يعني تاخذ واحد الحيز فاش في الفضاء. دونك كتاخذ لينا ان فوليوم و ان اسباس فاش بيان سور في الاسباس. دونك هنا شنو غيكون عندي ان اكزامبل اللي فيه لا لون بيان سور اي لا تير. لا لون القمر لا تير الارض بيان سور. دونك on a une rotation de la lune autour de la terre. La distance séparant le centre de la terre et le centre de la lune. دونك غنوقف انا هنا باش نشرح مزيان. دونك هنا رد البال فاش يكونوا ديكور فولومينو حتى حاجه ما كتبدل الا لو سونتر. قبيله كنقولوا لا ديستانس انتر ا اي بي. دابا ولينا تنقولوا لا ديستانس سيبارون لو سونتر يعني خص تمشي من لو سونتر ديالاش د لا تير حتى لو سونتر د لا لون. سي بون. دونك فاش يكونوا ديكور فولومينو كنخدم من لو سونتر حتى لو سونتر ماشي دي بوين بونكتويل. دي بوين بونكتويل بيان سور راه نقطه ما عندهاش لو سونتر سي بون حيتاش غير نقطه. مي هنا راه كنهضر على واحد لو كور راه الارض راه كبيره بيان سور عندها ان غيون عندها شعاع. دونك هنا خص تمشي من لو سونتر حتى لو سونتر. étant r égale 3,92 fois 10 à la puissance 5 km. سي بون. هاد المره شنو سماوها؟ سماوها ار ما سماوهاش دي. ما خص تعرف بلي راه سي ريزيستانس من لو سونتر حتى لاش حتى لو سونتر. l'intensité de la force d'attraction gravitationnelle entre la lune s'appliquant entre la lune de masse ml. donc عطاوني la masse de la lune ديال le premier corps et la masse de la terre de deuxième corps. c'est bon. donc هادشي اللي كيخصني انا كيخصني جي
كيخصني la distance entre le centre ديال les deux corps كيخصني le rayon pardon كيخصني la masse ديال le premier corps et la masse de deuxième corps وكيمكن لي نلقى la relation ديالي. دونك ها هما لي دوني ديالي خديتهم. دونك عندي هنا لا لون عندي هنا لا تير. صدرت البال مزيان هاد ار شنو ار؟ سي لا ديستانس entre le centre de la terre et le centre de la lune. parfois في les exercices شنو كيعطيك؟ ما كيعطيكش ار، كيقولك la distance entre la surface de la lune et la surface de la terre c'est d. كيعطيك هادي كيعطيك لو rayon de la terre وكيعطيك لو rayon de la lune. يعني ديك الساعه شنو خصك دير انت خصك تمشي تحسب لا ديستانس entre le centre de la terre et le centre de la lune. انت اللي خصك تحسبها صافون. وهكذا كيمكن لينا اننا نعطيو اون اكسبليكاسيون علاش هاد لا لون يعني القمر ما كيمشيش دائما كيبقى اون روتاسيون اوتور de la terre. علاش؟ grâce à la force de la gravitation universelle يعني قوى التجاذب الكوني هما اللي كيخليو انه يبقى ديما قريب من الارض، لان الارض كتجر وما كتخليهش يمشي. سابون دونك هنا عندي ار هما هناوني. دونك لا فورس exercée par la terre sur la lune égale l'intensité de la force exercée par la lune sur la terre si g fois la masse ديال le premier corps mt, la masse ديال le deuxième corps c'est ml, على la distance séparant les centres des deux corps c'est r fois à la puissance au carré. سافون اني كنعاودها الا ما عطاوكش هاد لا ديستانس وعطاوك لي غايون دونك خصك دير ار ال بلس دي بلس ار تي هي اللي غادي تعطيك هادي باش دير او كاري. دونك هنا كيبقى لينا شنو؟ كيبقى لينا لابليكاسيون نيميريك. هنا اخطر حاجه في الدرس هما لي زابليكاسيون نيميريك. علاش؟ لان كنلعبوا فاش في دي نومبر اللي هما كبار يعني 10 على بيسونس 24 10 على بيسونس 22 اولا دي نومبر اللي صغار بزاف 10 على بيسونس موان 11. دونك هنا غنطلب منكم تحسبوا ليا وتعطوني الريزولطا في لي كومونتير. دونك الا كنتي خدام معايا جبد الدفتر ديالك وشوف بالكالكولاتريش شحال غادي تعطيك باش تعرف واش غادي باش تعرف راسك واش غدير واحد ليغور في نهار الكونترول ولا لا. دونك غتعطيوني لا فالور اللي تحتاجكم. اخر حاجه واهم حاجه واصعب حاجه واعقد حاجه اللي كتخلع عليا التلامذ هي هادي. انت ما تخافش غادي نشوفوا كيفاش نديرو. دونك هنا عندنا واحد لا غولاسيون اللي فيها جي اش جي 0 ار تي او كاري ار تي بلس اش او كاري. فهاد لو كور هادي هي ثاني حاجه في هاد الدرس اللي كيطلب منك اما برومييرمون تكون حافظه وتعرف تخدم بها، دوزيامون كيقول لك لقاها كيقول لك ديتيرميني سيت غولاسيون يعني سير لقاها ماشي يجيبها قول لي منين جبتيها. دونك هادشي اللي غادي نشوفو بطبيعه الحال. غادي نمشيو بشويه بشويه ونشوفو كيفاش غادي نديرو باش نديتيرمينيو هاد لا غولاسيون. دونك هنا عندي l'intensité de pesanteur à 1 altitude h, l'intensité de pesanteur à la surface de la terre, وهنا عندي le rayon de la terre, c'est le rayon de la terre, c'est h, c'est l'altitude ارتفاع. دونك هنا غادي نبداو من الاول. premièrement عندي لا تير وعندي واحد لا بيرسون الممثل ديالنا راه كلشي عارفو بيان سور. دونك premièrement اشنو كيقول لي لا لوا د لا غرافيتاسيون؟ كتقول لي بلي هاد البيرسون اشنو كيدير؟ كي ابليكي اون فورس دو غرافيتاسيون ou d'attraction sur la terre يعني كيجر لا تير عنده او ميم طون لا تير شنو كدير حتى هي كتجر ليا هاد البيرسون لتحت. داكشي علاش دائما هذا كيبقى فاش في لا سيرفاس د لا تير، داكشي علاش حنا ما كنطيروش صافون. دونك شنو كيوقع حيتاش لا تير كتجرنا عندها بيان سور بواحد لا فورس اللي كنسميوها لو بوا، راه شفتوها العام اللي فات. غادي ندخلوا في هادشي من بعد دابخين. دونك هنا برومييرمون غادي نكتب FA sur T, c'est-à-dire la force exercée par la personne A على T راه كتساوي la force, l'intensité de force exercée par T par la Terre sur A اشنا هي G fois MA fois MT sur le rayon au carré. C'est le rayon de la Terre. لأن la distance بيناتهم ما بين هذا و le centre de la Terre هي R، هو الشعاع ديال الأرض. c'est le rayon de la Terre. صافي. دونك شنو طبقنا هنا؟ والو، طبقنا غير لا غولاسيون ديالنا اللي شفناها من الاول ديال لو كور. جي لا ماس ديال البروميير كور لا ماس ديال الدوزيام كور اللي هو لا تير و لا ديستانس اونتر لو سونتر ديال لا تير لان كبيره
وهاد البيرسون بيان سور راه غيكون تيبان صغير قدام لا تيغ، دونك غنعتبروه اون بوين بونكتويال، ما غيكونش عنده ان غايون، دونك غيبقى لي غير الغايون د لا تيغ او كاري. Donc Ft sur A, c'est la force exercée par la Terre sur A. C'est la force exercée par la Terre sur A. باش كتفكرنا هادي la force exercée par la Terre sur A. Bien sûr, كتفكرني باش le poids. Le poids, c'est la force exercée par la Terre sur les corps qui ont en surface de la Terre. يعني كاع دوك لي كور اللي غيكونوا في لا سيرفاس د لا تيغ، اشنو كدير لا تيغ؟ كتجرهم، ما كتخليهمش يمشيو. دونك هذيك لا فورس شنو سميناها حنا؟ سمينا بي. لانتونسيتي ديالها سي ام ا فوا جي، سي لا ماس ديال هذا ديال داك الكور فوا جي. بيان سور غاجي فين شفتوه في 3 اني كوليج العام اللي فات. دونك ام ا فوا جي يعني هاد اف تي سور ا راه هي بي. دونك ام ا فوا جي راه هي هاد جي فوا ام ا فوا ام تي سور ار تي او كاري. باينه هادي. هاد لا فورس اكزercée par la Terre sur A اللي هي الاكسبرسيون ديالها راه هي لو بوا، وها الاكسبرسيون الاخر. دونك غادي نكتبوا لي دوز اكسبرسيون اللي هما متساويين بطبيعه الحال. اشنو كيبان لي انا؟ عندي ام ا وانا عندي ام ا. دونك شنو غادي ندير؟ غنضرب على هادي وغنضرب على هادي. سي بون. دونك شنو غتبقى ليا؟ جي زيرو اللي هي جي اللي كتساوي ليا جي فوا ام تي على ار تي او كاري. علاش درت هنا جي زيرو؟ درت جي زيرو حيناش هنا ما كاينش اون التيتود، ما كاينش واحد ارتفاع. هاد لا بيرسون كاينه فاش؟ في لا سيرفاس د لا تيغ. دونك لانتونسيتي دو بوزونتور على سيرفاس د لا تيغ سيتادير اش ايكال زيرو. داكشي علاش هنا كنديرو جي زيرو. دونك في المقابل شنو غيكون عندي؟ l'autre exemple اللي غيكون هاد لا بيرسون ان التيتود. دونك بيان سور في واحد الارتفاع يعني بعيد. تخيل معايا انا هاد البيرسوناج هذا في واحد الفيلم اللي كيطير، دونك غيوصل هنا السما بطبيعه الحال، وهنا غتبقى لا تيغ لتحت، دونك غيبقى اون ديستانس بيناتهم. سي بون. دونك هنا اف ا سور تي لا فورس exercée par A sur T égale l'intensité de force exercée par la Terre sur A si G فوا ام ا لا ماس ديال الكور الاول لا ماس ديال الكور الثاني. كتبقى ليا لا ديستانس. اشنو هي لا ديستانس؟ برومييرمون هي الغايون من لهنا لهنا بلوس اش. علاش؟ لان لا تيغ سي ولا سي ان كور فولومينو، يعني كتاخذ لينا شنو؟ كتاخذ لينا واحد لاسباس. دونك هنا كيخصني ناخذ لو غايون ديالها سي ار تي. هذا غادي نعتبروه بوين بونكتويال، و اش سي لالتيتود. دونك هاني وصلت لهنا سي بي ايكال ام ا فوا جي اش. لالتيتود باش ما كنبعدو على الارض صافي، باش ما كتزاد الارتفاع شنو كيوقع؟ ما كيبقاش عندي جي زيرو، كيولي جي اش. دونك هنا لا ميم شوز اف تي سور ا يعني لا فورس اكزercée par la Terre على هذا كي لي ا اون التيتود تري بروش د لا تيغ. دونك غيعطيني ام ا فوا جي اش فوا جي في ام ا ام تي. دونك كي غتكون عندهم لي ميم اكسبرسيون، دونك بي راه كتساوي اف تي سور ا، دونك ام ا فوا جي اش راه غتساوي ليا هادي بحال في الاول. اشنو يبقى عاوتاني؟ غنضرب على ام ا، دونك يبقى ليه جي اش سي جي فوا ام تي على ار تي بلس اش لو تو او كاري. صافي. اشنو هادي؟ سي لا ديستانس اونتر لو سونتر د لا تيغ اي ا. هنا شنو جي اش؟ سي لانتونسيتي دو بوزونتور على لالتيتود اش. هنا على سيرفاس د لا تيغ يعني اش كتساوي زيرو، هنا كاين واحد لالتيتود، كاين واحد ارتفاع. دونك هنا شنو كيبان ليا؟ هنا كاين جي فوا ام تي. سي بون. وهنا كاين جي فوا ام تي، بجوج فيهم جي فوا ام تي. مزيان. دونك غناخدو جي فوا ام تي بالنسبه لهنا شنو غيعطيني؟ غناخد ار تي او كاري غنتيه لوطخ ممبر غيعطيني جي زيرو فوا ار تي او كاري. دونك الا خديت ار تي او كاري هنا عندي شنو؟ عندي قسمه، الا ديتو الطرف الاخر غيولي جداء، دونك غيعطيني جي زيرو فوا ار تي او كاري. هذا حتى هو جي فوا ام تي، غناخد هذا كامل وغنديه للطرف الاخر لوطخ ممبر غيعطيني جي اش فوا ار تي بلس اش بلوتو او كاري. سي بون. دونك هنا غناخد ار تي بلس اش لوتو او كاري وغنديها لوطخ ممبر غتعطيني جي زيرو فوا ار تي او كاري ديفيزي بار ار تي بلس اش لوتو او كاري. دونك هذه هي لا غولاسيون ديالي. دونك كيف ما درنا دابا غيطلب منك انك تلقى هاد لا غولاسيون، كيخصك تمشي تلقى هاد ليكسبرسيون الاولى، تعاود تلقى هاد ليكسبرسيون الثانيه، راه ما فيهاش بزاف، ثلاثه ديال السطورات
وكتلق تاخد جي فوا ام تي وكتجمع هاد لا غولاسيون كامله. هادي كدير ليه وهادي كدير ليه وكتلقى هاد لا غولاسيون اونتر جي اش اي جي زيرو. كتنسى عليا جي فوا ام تي كيبقى جي اش، وهاد ار تي بلس اش لو تو او كاري كديه للطرف الاخر. هنا عندك جودا غيولي قسمه سي جي زيرو فوا ار تي او كاري. علاش؟ على ار تي بلس اش لو تو او كاري. دونك